Alors, la solution de l'exercice 3, بالنسبة للباراغراف les nombres décimaux relatifs, les données ديال l'exercice. انا تعمدت نخلي هذا الباراغراف هي الثانيه ما قبل الباراغراف الاخرى. بالنسبه درت لكم الباراغراف لا ديستانس ا زيرو لان هذا الباراغراف مهمه جدا. درتها هي الاولى سبقتها في ليكزارسيس. دابا غادي نديرو الباراغراف ديال لي نومبر ديسيمو غولاتيف. هي الباراغراف الاولى وفي حد ذاتها هي التعريف ديال لي نومبر ديسيمو غولاتيف. Les données de l'exercice. Ranger dans l'ordre croissant les nombres décimaux relatifs suivants. L'ordre croissant est من الصغير للكبير, le plus petit au plus grand. و décroissant العكس. عندنا مجموعة من الأرقام. عندنا مجموعة ديال الأرقام ديال لي نومبر ديسيمو غولاتيف فيها السالبة وفيها الموجبة لي نيجاتيف إلي بوزيتيف. قبل ما نديرو لوغدر كرواسون او لا ديكرواسون شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه اول مرحله هي كنجبدو لي نومبر ديسيمو بوزيتيف كنحطوهم هما الاولين او اللي بغيتيو اولا ناخذوا لي نومبر ديسيمو نيجاتيف. المهم كنغونجيو لي نومبر بوزيتيف بوحدهم ولي نومبر نيجاتيف بوحدهم. ابري كنديرو لوغدر كرواسون بالنسبه للبوزيتيف و لوردر كرواسون بالنسبه نيجاتيف. داكوغ عاد ابري كنديرو لوغد ما بين داك المجموعه الاولى والمجموعه الثانيه باش كناخذوا لوغدر ديال المجموعه كلها ديال هاد المجموعه هذه كلها. دابا هاد المجموعه كلها كنقسمها لديال جوج ديال المجموعات. داكوغ هاد الجروب هذا كامل كندير له كنقسمو لدو جروب ديال لي نومبر نيجاتيف والجروب ديال لي نومبر بوزيتيف. داكوغ نمشيو لا سوليسيون ديالنا. La solution ديالنا هي كالتالي. On relève les nombres décimaux positifs كيف ما قلت لكم. شنو عندنا في المجموعه؟ عفوا عندنا في المجموعه موان 4,8 4,2 4,6 4,06 moins 5,1 8 moins 1,9 moins 9,4. داكوغ دابا غادي نجيو نديرو العزل. on relève les nombres décimaux positifs. داكوغ هادو هما لي نومبر ديسيمو بوزيتيف ديالنا 4,2 4,06. الا لاحظتوا معنا واحد النومبر ماشي ديسيمو ما فيهش لا فيرغول ماشي مشكل. داكوغ puis les nombres décimaux négatifs. دابا درنا لارونجمون ديال هادو ديال لي بوزيتيف دابا اولا اللي بغيتو تسبقوا. ودابا غنديرو ديال لي نيجاتيف موان 4 موان 4,8 موان 4,6 موان 5,1 موان 1,9 et موان 9,4. داكوغ دابا حنايا جبدنا لي نومبر بوزيتيف وجبدنا لي نومبر نيجاتيف. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو لهاد لي نومبر بوزيتيف. داكوغ غادي نكلاسيوهم. on range les nombres décimaux positifs du plus petit au plus grand. يعني شنو قلنا croissant هي كنمشيو من le plus petit au plus grand. داكوغ دابا هي بالنسبه للمجموعه ديال الاعداد الموجبه. لو بلو بوتي عندنا في هاد المجموعه ديال الاعداد الموجبه هي 4,06 suivant 4,4 4,2 après 8. داكوغ كيف ما كتشوفوا عندنا في سوليسيون. غادي نمشيو للمجموعه الثانيه. المجموعه الثانيه ديالتنا شنو هي لي نومبر نيجاتيف. داكوغ حتى هي غادي نديرو لها الكلاسمون ديالها. on range les nombres décimaux négatifs plus petits au plus grand. la même chose. داكوغ دابا خدينا المجموعه الاولى ديال الاعداد الموجبه. دابا غنديرو المجموعه الثانيه ديال الاعداد السالبه. بالنسبه للمجموعه الثانيه ديال الاعداد السالبه عفوا كي قلنا غادي نمشيو لو بلو بوتي او بلو غران. شنو قلنا في الدرس؟ قلنا عندنا في الاعداد السالبه في لي نومبر نيجاتيف عندنا العدد الاكبر هو الاصغر. داكوغ العدد الاكبر لو بلو غران هو لو بلو بوتي في الاعداد السالبه. داكوغ عندنا 9,4 هي 9,4
وعندنا موان 5,1. قلنا العدد الأكبر هو الأصغر، لو بلو غون هو لو بلو بوتي. موان 9,4 مثلا ناخدو على سبيل المثال، عندكم واحد المثال فاش كنقولوا عندنا درجة الحرارة تحت الصفر، عندنا ناقص 1، عندنا ناقص 2، عندنا ناقص 3. شكون هي المنطقة اللي غادي يكون فيها البرد كتير؟ هي اللي عندها أكبر رقم هنايا، اللي هي ناقص 3. غادي تكون عندنا ناقص 3 غتكون فيها البرد كتر من واحد المنطقة اللي فيها ناقص 2 أو لا ناقص 1. واضح؟ دونك غادي ناخدو موان 9,4 inférieur à moins 5,1 inférieur à moins. لاحظوا كل ما حنا كنمشيو والعدد كيكبر، يعني العدد قلنا العدد كل ما كنمشيو وحنايا كنقربوا من العدد الصغير، عفوا يعني العدد الصغير في الاعداد السالبه كيكون هو الاكبر. كي قلنا وصلنا ل moins 4,8 moins 4,6 moins 1,9. دونك هذه لا رونج 2. داكوغ. غادي نمشيو لاخر ايتاب. قلنا باش كنبغيو نكلاسيو شي مجموعه الارقام مخلطه عندنا مع لي نومبر بوزيتيف ولي نومبر نيجاتيف، كنغونجيو لي نومبر نيجاتيف بوحديتهم ولي نومبر بوزيتيف بوحديتهم، كنديروا الكلاسمون ديال لي نومبر بوزيتيف، بوي كنديروا الكلاسمون ديال لي نومبر نيجاتيف، بوي غادي نديروا الكلاسمون ما بين لا رونج 1 و لا رونج 2. داكوغ. اون كونكلي كنستخلصوا من المجموعه 1 ومن المجموعه 2. وقلنا المجموعه 1 اللي درنا هنا في التمرين، نتوما اللي بغيتيو تسبقوا اللي درنا في التمرين هي ديال لي نومبر بوزيتيف، بوي درنا المجموعه ديال لي نومبر نيجاتيف. دونك دابا اون كونكلي من هاد الجوج ديال المجموعات من الاصغر قلنا الاكبر. داكوغ. لو بلو بوتي au plus grand. moins 9,4 inférieur à moins 5,1. باش غادي نبداو اوتوماتيكمون غنبداو بالاعداد السالبه، غنبداو بلا رونج 2 غنتبعوا ليها لا رونج 1 اوتوماتيكمون حتى حنا غادي من الصغير للكبير. والاعداد السالبه توجور سي لو بلو بوتي بالنسبه للاعداد الموجبه. moins 9,4 inférieur à moins 5,1 inférieur à moins 4,8 inférieur à moins 4,6 الى اخره حتى كنوصلوا لا رونج الثاني. حنا بدينا بلا رونج 2 سويفي لا رونج 1. داكوغ. دونك هذا هو نهايه التمرين رقم 3. غادي غندوزو ليكزارسيس نيميرو 4. سي فاسيل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. قلنا لا كومباريزون هي المقارنه ما بين الاعداد السالبه والاعداد الموجبه، او ما بين عدد سالب وعدد سالب، او عدد موجب وعدد موجب الى اخره. حنا نشوفوا في التمرين. دونك عندنا قلنا عندنا مجموعه من الاعداد. عندنا دابا غنديروا المقارنه لا كومباريزون moins 6 contre moins 8. زعما moins 6 مع moins 8. غادي نشوفوا المقارنه بيناتهم، شكون الاكبر وشكون الاصغر. هنا عندنا عددين سالبين. داكوغ. دو نومبر نيجاتيف. شنو كنقولوا على لي نومبر نيجاتيف؟ لو بلو بوتي سي لو بلو غران، لو بلو بوتي سطروا عليها سي لو بلو غران. دونك شكون نساو هنايا، نساو الاشارات ونركزوا على الارقام. لو بلو بوتي وعندنا لو بلو غران. داكوغ. بما انهم سالبين كنقولوا لو بلو بوتي هو لو بلو غران. دونك كتكون موان 6. راه كنعاودها ونكررها باش تفهم وتوضح ان الدرس جديد عندكم والسنه الاولى اللي كتقراوه سي نورمال غيكون كيبان لكم ديفيسيل. مع لابيوتيد غيولي يبان لكم فاسيل. moins 6 moins 8. شكون اللي كبر؟ moins 6 supérieur à moins 8. d'accord. عندنا 6 moins 8. عندنا بوزيتيف. شنو قلنا؟ اما نكتبوا 6 sans plus ولا 6 avec plus. les deux sont corrects. عندنا plus 6 moins 8. automatiquement les nombres positifs toujours supérieurs au nombre négatif. عندنا nombre positif au nombre négatif واخا تكون عندي حتى واحد هنا كيبقى 1 plus grand que moins 8. داكوغ. علاش؟ سي ان نومبر بوزيتيف، عندنا رمز اكبر. داكوغ. moins 6 8 اما نقولوا 8 ولا plus 8 avec plus ولا sans plus كيبقى بالنسبه لينا سي ان نومبر بوزيتيف. داكوغ. اوتوماتيكمون لو بلو غران هو 8. دونك غنقولوا بما ان غنقراو من هنا غنقولوا moins 6 inférieur à plus 8.
ولا inférieur à 8. داكوغ هادو راه ماشي اعداد عشريه. غادي ندوزو للاعداد العشريه. moins 4,3 moins 4,26. شنو قلنا عندنا لو بلي غران سي لو بلو بوتي. نساو الاشارات نشوفوا شكون لو بلي غران من هادو. عندنا 4,3 كبر من 4,26. يعني دابا هي بلا اشارات باش كنشرحوا داك المساله ديال لو بلي غران سي لو بلو بوتي في الاعداد السالبه. دونك عندنا moins 4,3 inférieur à moins 4,6. دونك هادي اصغر من هادي. داكوغ عندنا moins 2,3 moins 2,29. Le plus grand, c'est le plus petit. D'accord? Moins 2,29, c'est le plus grand que moins 2,3. D'accord? Donc, غادي نقراو من هاد لو سونس هذا نقولوا moins 3,3 moins 2,3 inférieur à moins 2,29. On a moins 0,6, moins 0,8. Le plus petit, c'est le plus grand. D'accord? Le plus petit, c'est le plus grand. Donc, بما أن هذا le plus petit, c'est هو الأكبر. غادي يكون عندنا moins 0,6 supérieur à moins 0,8. غنمشيو في هذا le sens. Donc, غنقولوا supérieur. إلا قرينا من هذا le sens غنقولوا moins 0,8 inférieur à moins 0,6. ولكن toujours les maths كتبدا من le sens à gauche. Donc, غنديرو الإشارة أكبر. D'accord? Et merci. هذا هو نهاية التمرين. واللي عنده شي كومونتير وما تنساوش ديروا لي كومونتير، واللي عنده شي سؤال يخليه هنا في الكومونتير كذلك. وما تنساوش تابوناو في لاشين، تفعلوا الجرس وديروا لايك. وشكرا باش تدعموا القناة ويوصلكم الجديد بإذن الله. شكرا.